بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة الله على أهلنا اللي فقدناهم للأسف بالصلت. مش مقبول أبدا إنه نحن نخسر أي مواطن أردني من إهمال موظف. ورسالتي للجميع، كل مسؤول أو موظف كبير أو صغير لازم يكون قد المسؤولية، أو يترك المجال للآلاف من الأردنيين اللي بدهم يخدموا الأردنيين من قلوبهم. بكفي الإهمال اللي عم نشوف بكل مؤسساتنا، حكومية أو قطاع خاص. بدنا ناس يخافوا من الله ويشتغلوا من قلوبهم لمصلحة البلد والوطن. أنا عم استنى إن شاء الله التحقيق من المسؤولين، وبدنا نحاسب كل شخص كان مقصر مع الأردنيين. لمتى نحن راح نتحمل الإهمال أو الفساد أو الأسلوب اللي نحن كنا عارفين غلط نحكي إنه هذا ثقافة؟ هذا مش ثقافة. اللي أسسوا بلدنا آبائنا وأجدادنا، ثقافتنا الشرف، الرجولة، الكرامة، هذا المعروف على الأردنيين. وين دخل الواسطة والمحسوبية والفساد؟ نحن بنحكي بدنا نحارب الفساد والمحسوبية، لكن لما بيجي لجماعتنا لا، هذا خط أحمر. هذا مش أصول الأردنيين. بكفي خلاص. أنا بحكي لكم لأنه أنتوا بتمثلوا مؤسسات، وأنا اللي بطلب من المسؤول مش إنه هو لازم يقدم استقالته. المسؤول موجود حتى ينظف وزارته من السيئين. نحن مش زي هيك. نحن عم ندخل على مئوية جديدة. بدنا نحكي إنه هذا ثقافتنا. شو الرسالة للجيل الجديد؟ يعني نحن بدينا سنة كورونا من أحسن دول العالم. الإهمال وصلنا للأسلوب اللي نحن عايشينها اليوم مع الكورونا، وراح ننتصر على الكورونا وعلى الوضع الاقتصادي. بس بدنا كلنا نشتغل مع بعض حتى نحسن بلدنا. للأسف اليوم الأرقام عم بتخوف، بس أنا متفائل جدا مع كل مؤسساتنا ومع وعي الناس. راح ننتصر على كورونا وراح ننتصر على التحديات الاقتصادية. وأنا بقدر قديش المواطن الأردني زهقان من الوباء، ومش بس الأردن، كل دول العالم، بس أنا عم بحكي على بلدي. فخلينا نساعد بعض، خلينا نشتغل ونسيطر على الأمور حتى نفتح بلدنا بأقصى سرعة. فأنا بطلب من الجميع توصلوا رسالة الحق للمواطن الأردني، وما نخليهم يحسوا بالناس اللي للأسف بالداخل وفي منهم بالخارج مش مرتاحين لموقف السياسي الأردني اللي عم يشتغلوا ضدنا. خلينا نكون واعيين أكثر يا جماعة، ونسكر الأبواب الفتنة اللي عم بشوف ببلدي، احتراما بعد 100 سنة للآباء والأجداد اللي أسسوا بلدنا. نحن بنقدر نطلع للأمام، لكن لازم نشتغل بروح الفريق. المنصب اليوم بالقطاع الخاص والقطاع العام شرف. بدنا الناس اللي بيخدموا البلد بإخلاص. أنا كل ثقتي بالشعب الأردني. أنا بعرف إنه الأغلبية بيحبوا بلدهم وبدهم مصلحة بلدهم، وراح نطلع من الأزمات اللي أمامنا. وهي أقوى رسالة للجيل الجديد اللي راح يستلموا المئوية الثانية.